السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيك يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم قمر غنيم، والنهارده هنعمل فيديو جديد من فيديوهاتنا. نخزن مع بعض بقى شوية عصير كده حلوين لرمضان. كل سنة وانتم طيبين، اللهم بلغنا رمضان. تحفة جدا. عايزين بقى كده انا حبة عصير فريش كده للولاد على الفطار. برتقال وجزر، برتقال بس، فراولة. ممكن تعملي بقى كوكتيل اللي احنا بنشتريه غالي جدا من بره ده، وانت مش عارفه طبعا مكوناته ايه ولا ايه اللي فيه. جبنا كده معانا بقى ايه حوالي 5 كيلو فراولة. انا غسلتهم يا حبايبي ايه في طبق كبير كده، حوالي 4 5 مرات اغسل واصفي واشيل المية عشان تنضف معاكي، عشان تبقى الفراولة كلها رمل. لازم تغسليها مرة واتنين وتلاتة وتتأكدي ان هي كلها مبقاش فيها رمل. اهو يلا كده نصلي ونسلم على الرسول. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. هنقطعها كده كلنا بوريكم. تختاروا بقى كده الحبايه اللي احنا هنشيلها دي او اللي هنخزنها ان شاء الله رمضان، ما بيكونش فيها اي عيوب ولا طريه ولا فيها اي حاجه مخبوطه ولا اي حاجه. لازم تبقى ناشفه وجميله معاكي كده عشان في الاخر تديكي نتيجه العصير حلوه. بصوا انا بوريكم، بصوا العصير من الفراوله من قلبها عامل ازاي، تحفه جدا. هننضف بقى بيت الفراوله كلها عشان ما اطولش عليكم الفيديو. اهو ما شاء الله، نضفيها كويس من فوق. اهم شيء الغسيل، واهم شيء يكون طبق كبير عندك تغطسي الفراولة وتطلعيها وتنشفيها بقى كويس. تحطها كده في حتة نظيفة عندك بعد ما تحطيها في المصفى. ويا ريت بقى لو عندك مناديل كده تنشفيها كده واحدة واحدة كده عشان الرمل، يبقى هي مش هي محملة رمل. وعندنا البرتقان اللي ينفع تشيليه يا حبيبتي، البرتقان اللي هو البلدي ده يبقى مليان ميه. طبعا مش مانع ان تشيلي بسر او تشيلي سكري، ده حسب برضو رغبتك وحسب حبك. بص بقى انا بقشره ازاي، مش هيجيب معاكي ميه لو قشرتيه كده. تاخديه طولي كده على تحت وبتقشريه، ما بيجيبش معاكي ميه وبيشيل كل القشر والفتل بتاعت البرتقان ده. بصوا اهو. هننضف بقى كل الابيض ده كده عشان ده ما يمررش في العصير. هقشر كله دلوقتي معاكم. وادي الجوافه. انا بوريكم حاجات وانتوا طبعا بتخزنوا اللي انتوا حابينه. كل اللي بيحب حاجه بيخزنها. انا بقى بعمل الجزر بطريقه حلوه او مش بسلقه. الجزر لما بيخش التلاجة كده كده هو بيدبل بيطرى، فما بتيجي تعصريه مع البرتقال كده كده بتصفي العصير، فبيبقى تحفه جدا وطعمه فريش. ما بيبقاش طعمه كده المسلوق اللي هو بيبان الجزر فيه. لا انا مش عايزه الجزر يبان فيه، انا عايزه البرتقال هو اللي يبقى طعمه باين. فبحطه فهو بيطرى من الفريزر يعني. الفريزر بيطريه اهو. وما بحطش كتير يعني. هتلاقوا دلوقتي في الاطباق كام جزريه كده. كل البرتقال ده كله اللي انا خزنته ده عملت عليه 3 جزرات بس، يعني نص جزريه على المره، بس تلونهولي كده وتديله طعم تاني وتديله فايده. احنا كده خلصنا الفيديو صغير جدا انا ضغطته عشان ميبقاش طويل عليكم. خدوا فكره. يلا كده نجهز لرمضان. اللهم بلغنا رمضان. كل سنه وانتم طيبين. ربنا يبلغنا رمضان ان شاء الله بكل خير. بصي يا حبايبي الجمال والحلاوه اهو. قطعت البرتقال شرايح وقطعته وحطيت جنبه الجزر في كل طبق كده شويه. وادي الفراوله كمان خلصتها اهو ما شاء الله. عايزين تخزنوا في اكياس، عايزين تخزنوا في اطباق زي كده براحتكم. اهو بوريكم اهو. وعملت بقى كوكتيل اللي هو الكيوي، بس انا قشرت الكيوي والكاميرا ما كانتش شغاله. وحطيت فراوله وحطيت جوافه. ده هيبقى عصره كده تحفه جدا. كل سنه وانتم طيبين يا حبايبي. ان شاء الله ربنا يبلغنا رمضان بكل خير. ما شاء الله لا قوه الا بالله. اهو زي الفل. حبايبي لو عجبتكم الوصفه لايك وشير وسبسكرايب لقناتنا على اليوتيوب. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.